أعزائي الصغار، كيف حالكم؟ اليوم قصتنا بعنوان السلحفاة والأرنب. هل أنتم مستعدون؟ هيا لنبدأ القصة. في إحدى الغابات كان يعيش أحد الأرانب. كان كل ما يفعله طوال الوقت هو القفز عاليا والإعجاب بذاته. كان دائما ما يحب الكلام عن سرعته التي تفوق كل الحيوانات الأخرى. أنا أسرع حيوان في الغابة، هل يريد أحدكم أن يسابقني؟ كان بالطبع يبدو سريعا باستخدام قدميه الهائلتي الحجم. كانت الحيوانات الأخرى تكره طريقة استعراضه، ومع ذلك لم يفز أحدهم أبدا بأي سباق. مرحبا، لقد فزت مجددا. لماذا؟ لأنني سريع. في كل مكان يذهب إليه كان الأرنب يقول أنا سريع جدا ولا يستطيع أحد أن يسبقني، وقد بدأت كلماته تزعج جميع الحيوانات الأخرى بالغابة. حسنا، قد يكون هو الأسرع، ولكن قوله واستعراضه دائما بذلك ليس لطيفا على الإطلاق. يجب على أحد ما أن يلقنه درسا حتى يتعقل. كان كل ما قيل بين الحيوانات في الغابة قد وصل بشكل ما للسلحفاة. كانت السلحفاة تمشي ببطء شديد. كانت تستغرق يوما لقطع المسافة التي يستطيع الأرنب قطعها في دقيقة واحدة فقط. في تلك الأيام ذهبت إلى الحيوانات الأخرى وقالت لهم أنها تريد سباق الأرنب. هل تريد أن تسابقه؟ حتى أسرع الحيوانات لم تستطع الفوز بأي سباق ضده، كيف ستتمكن من ذلك؟ اترك هذا الجزء لي. ذهبت السلحفاة إلى الأرنب. يوم لطيف أيها الأرنب، لقد كنت أبحث عنك. تساءل الأرنب بفضول، ولماذا يا ترى قد تبحث عني؟ لقد سمعت أنك أسرع حيوان في الغابة. حسنا، في الحقيقة هذا ما تظن، ولكن لكي أتأكد أريد أن أقيم ضدك سباقا لنرى من منا الأسرع. بمجرد أن انتهت السلحفاة مما تقوله بدأ الأرنب بالضحك بشدة، حتى أن كل الحيوانات في الغابة كانت تسمع. أنت ضدي سباق، هل تمازحني؟ إنه من المستحيل أن تسبقني، فبينما أنت تخطو خطوة واحدة سأكون أنا قد أنهيت السباق. حسنا، إذا لم نتسابق لن نعرف، صحيح؟ حسنا، إذن غدا صباحا سنقيم سباقنا. بينما كانت السلحفاة تبتعد استمر الأرنب في الضحك. في الصباح التالي وصلت الحيوانات إلى حلبة السباق، ولاحظ الجميع أن السلحفاة تنتظر على خط البداية جاهزة للانطلاق واثقة من نفسها. كانت السلحفاة تبتسم. أرجوك أخبرني، كيف ستتمكن من هزيمة الأرنب؟ إذا كان حقا معجبا بنفسه ومتفاخرا كما تصفونه، فلن يكون ذلك السباق صعبا على الإطلاق. بعد وهلة وصل الأرنب متفاخرا بنفسه إلى حلبة السباق وهو يحمل جزرة. دعنا ننتهي من هذا الأمر، فأنا لم أتناول الإفطار بعد. بعد إنهاء الترتيبات الأخيرة وصل إلى نقطة الانطلاق. أول من يصل إلى الخط الأحمر في نهاية الغابة يكون هو الفائز. مع إشارة حيوانات الخلد انطلق السباق، وكسهم مارق انطلق الأرنب سريعا. على النقيض بدأت السلحفاة تمشي ببطء. واو! لم يكن الأرنب في مجال البصر. اعتقدت الحيوانات التي تشاهد السباق أن السلحفاة ستخسر لا محالة. وبعد فترة من الردي توقف الأرنب ونظر خلفه ولم يرى شيئا. مما أرى أظن أن السلحفاة ستنهي السباق بحلول الليل، لذا من الأفضل أن أجلس لألتهم جزرتي. انتهى
الأرنب من أكل جزرته ونظر إلى الطريق، ومن بعيد رأى السلحفاة قادمة. بابتسامة عريضة نهض واستكمل الرقم. أنا أشعر بالنعاس إذا تناولت إفطاري. سوف أجلس تحت تلك الشجرة وأخذ قيلولة. مع ثقته الشديدة أنه سيفوز بالسباق، اتجه الأرنب للنوم. على الجانب الآخر، استمرت السلحفاة بالمشي ببطء شديد ولكن بثقة أشد. في النهاية وصلت السلحفاة إلى جوار الأرنب، ورأت أن الأرنب يغط في نوم عميق. بدون توقف أكملت طريقها. بعد وهلة استيقظ الأرنب. عندما نظر حوله لم يجد السلحفاة. أنا لا أرى السلحفاة بأي مكان. ربما لا يريد التسابق حاليا. يجب أن أنهي السباق الآن. بينما كان الأرنب يشق طريقه ببطء نحو نقطة النهاية، ما كان يرى هو السلحفاة وقد تخطته. في الحقيقة كانت قد أوشكت على نهاية السباق. بكل ما تبقى لديه من طاقة حاول الأرنب تخطي السلحفاة، ولكن السلحفاة كانت قد أنهت السباق بالفعل. بعض الحيوانات التي كانت تنتظر على خط النهاية كانت في غاية السعادة. كانت كل الحيوانات يقذفون بالسلحفاة في الهواء إلى أعلى بحماس شديد، بينما وقف الأرنب في الركن بحزن شديد. ذهبت السلحفاة الفائزة بالسباق نحو الأرنب. أيها الأرنب، إن الأهم في الحياة هو أن تكون ثابتا في كل ما تفعله، أن تتفاخر بحماقة وتحب نفسك، ذلك ضعف. لقد هزمتك ليس لأني أسرع منك، ولكن لأني أكثر حكمة، ولأني فعلت ما فعلته بجد. أنت محق. من الآن فصاعدا سوف أتوقف عن التفاخر بأنني الأسرع من الجميع. يجب أن أعود الآن، فما زال لدي رحلة طويلة نحو المنزل. ابتسمت السلحفاة وذهبت في طريقها، وتعلم الأرنب درسا جيدا واستوعب خطأه. منذ ذلك اليوم توقف تماما عن التفاخر والكلام عن نفسه. توقف أيضا عن ممارسة السباقات. مرحبا أعزائي الصغار، كيف حالكم؟ اليوم قصتنا بعنوان الأسد والفأر. هل أنتم مستعدون؟ هيا لنبدأ القصة. في إحدى الغابات كان يعيش فأر ضعيف. كان ذلك الفأر يخاف من الثعلب والذئب، حتى أنه كان يخاف من نفسه. حتى إن هبت الرياح واقتلعت أحد الأغصان، كان ينظر حوله باحثا عن حفرة يختبئ بها. وبسبب كل ذلك كانت الحيوانات الصغيرة تسخر منه. كم هو خائف! أنت تخاف حتى من الرياح. أنت خائف للغاية. أنت خائف للغاية. أنت خائف للغاية. ذات يوم استجمع الفأر ذاته وذهب ليرى ملك الغابة الأسد. كان الأسد قد انتهى من توه من طعامه، وكان يحصل على قيلولته أمام عرينته. كانوا أصدقاء الفأر يشعرون بالفضول لمعرفة ما كان يخطط له. وبدأ الفأر في تسلق ذيل الأسد، ثم صعد إلى ظهر الأسد ورمى أصدقائه الحيوانات بنظرة شديدة الثقة. وبالرغم من خوفه الشديد، كان الفأر يحاول إخفاء ذلك بكل ما في وسعه. وفي تلك اللحظة بالضبط
استيقظ الأسد، وما إن هز فراءه حتى سقط الفأر من فوق ظهره. وتلاقت أعين الفأر مع الأسد، وشعرت جميع الحيوانات الأخرى بالقلق. يا إلهي، سوف يقوم بابتلاع الفأر. يا له من ثبات، يا لها من شجاعة، ماذا تفعل فوق ظهري؟ ملك الغابة، من فضلك لا تأكلني، أنا أكثرهم خوفا وضعفا. إن حياتي تمر بينما أنا أرتجف رعبا، حتى إذا سقطت إحدى أوراق الشجر أشعر بالخوف. لقد سئمت ذلك، أنا أريد التخلص من ذلك الخوف. أنت ملك الغابة، إن زئيرك لو مرة واحدة يخيف جميع الحيوانات منك. هل يمكنك أن تعتبرني تحت حمايتك؟ كان الأسد يستمع إلى الفأر في صمت، وكان الفأر يفكر ماذا سيكون رد الأسد عليه. ولماذا يجب علي مساعدتك؟ أعطني سببا واحدا يمنعني من أكلك. أنا أعدك أنني سأرد لك هذا الصنيع، وقد أستطيع مساعدتك يوما ما إن انتهى الفأر مما كان يقوله حتى زأر الأسد. كيف يمكن لفأر صغير مثلك أن يقدم لي أي مساعدة؟ وما كان الأسد يرى الفأر يرتعب أمامه من الخوف حتى قرر ألا يأكله. الحمد لله أنني أشعر بالشبع، والآن ابتعد عن ناظري. ركض الفأر بعيدا عن المكان. بينما كانوا يشاهدون ما يحدث من بعيد، كانوا أصدقاء الفأر يشعرون بدهشة شديدة. بعد مرور بعض الوقت شعر الأسد بالجوع، وبدأ يتجول في الغابة، لكنه لم يلحظ إحدى فخخ الصيادين المنصوبة، فوقع في الفخ وأصبح معلقا في الهواء في داخل شبكة كبيرة. حاول الفكاك من الشباك لكنه لم يستطع. لقد كان ملك الغابة، لذا فإنه إن طلب النجدة فستكون تلك إهانة له، وسيسمعه جميع الصيادين وسيأتون باصطياده بشكل أسرع. لذا وبلا خيار كان عليه أن ينتظر. في تلك الأثناء بدأت الحيوانات الأخرى بالغابة تلاحظ الأسد، ولكن لم يجرؤ أحد على الاقتراب منه. وبينما كان يمر استطاع الفأر الصغير رؤية الأسد، ومن ثم قرر مساعدته وذهب مباشرة إلى جواره، وبدأ بتسلق ذيل الأسد الطويل. وعندما وصل إلى الشباك بدأ في قضنها. في تلك اللحظة أتى الأرنب راكدا اتجاههم. يا رفيق، أسرع فإن الصيادون قادمون. بدأت الحيوانات الأخرى المتجمعة تركض من جميع الأنحاء عندما سمعت كلمة صياد، ولكن الفأر ظل يقرض بحماس. في النهاية تقطعت الشباك وسقط منها الأسد وتخلص من المصيدة. هيا اقفز على ظهري ولنفر من هنا. قفز الفأر فوق ظهر الأسد ونادوا بالفرار سويا. ووصل الأسد إلى عرينه وانقطعت أنفاسه، فانحنى ليقفز الفأر من فوقه. عندما أخبرتني ذلك اليوم أنك قد تستطيع مساعدتي قللت من قيمتك. لقد ظننت وقتها أنك فأر صغير بلا أي فائدة، ولكنك أنقذت حياتي. أنا أشكر. هذا من دواعي سروري يا مولاي. أنت لست في الحاجة من الخوف مني مجددا. في الواقع أنت لست مضطرا للخوف من أي شيء، لأنك فأر شجاع للغاية. إذا كنت أنا ملك الغابة فأنت من الآن فصاعدا أمير الشجاع. بدأ الأسد والفأر معا في الضحك.
كل الحيوانات التي كانت تشاهد ما يحدث من بعيد في الخروج والتصفيق للفأر الشجاع. وأصبح الفأر والأسد صديقان عزيزين، وعاشت الغابة في سلام أبدي. مرحبا أعزائي الصغار، كيف حالكم؟ اليوم قصتنا بعنوان الدجاجة الحمراء. هل أنتم مستعدون؟ هيا لنبدأ القصة. ذات يوم كانت الحيوانات تعيش في المزرعة بلا طعام، فقررت الدجاجة الحمراء الصغيرة أن تتجول في الحقل بحثا عن أي طعام. ذهبت أولا إلى البقرة. هلا أتيت معي لنبحث في الحقل على بعض الطعام؟ لا، لن أفعل، فالجو حار للغاية ولن أقوى على المشي. ثم ذهبت إلى الخنزير. هلا ساعدتني في إيجاد بعض الطعام؟ لا، لن أفعل، فالجو حار للغاية ولا أقوى على التحرك. ثم ذهبت الدجاجة إلى الكلب. هلا ساعدتني في إيجاد بعض الطعام؟ لا أستطيع، الجو حار للغاية وأنا لا أستطيع التجول في ذلك الجو. في النهاية ذهبت إلى البطة. هلا أتيت معي لنبحث عن بعض الطعام؟ لا أستطيع، الجو حار للغاية ولا أستطيع الخروج من المياه. عندما قرر الجميع عدم الذهاب مع الدجاجة، قررت الأخيرة أن تترك المزرعة وحدها. بينما كانت تتجول، وجدت بعض حبوب القمح على الأرض. كانت سعيدة للغاية وعادت للمزرعة. قررت الدجاجة بزرع حبوب القمح، وظنت أن أصدقائها سوف يساعدونها. أيتها البقرة، لقد وجدت بعض حبوب القمح، هل تريدين مساعدتي في زرعها؟ لا، لقد قلت لك مسبقا، الجو حار للغاية. ذهبت الدجاجة إلى الخنزير. أيها الخنزير، لقد وجدت بعض حبوب القمح، هل تريد مساعدتي في زرعها؟ لا أستطيع، إن الجو حار للغاية لفعل ذلك. ثم ذهبت إلى الكلب. أيها الكلب، لقد وجدت بعض حبوب القمح، هل تريد مساعدتي في زرعها؟ لا، إن الجو حار للغاية. وفي النهاية ذهبت إلى البطة. أيتها البطة، لقد وجدت بعض حبوب القمح، هل تريدين مساعدتي في زرعها؟ لا يمكنني ترك المياه في تلك الحرارة. حسنا، سوف أزرعها لنفسي. عندما وجدت أن الجميع لا يريد مساعدتها، قررت أن تزرع الحبوب بنفسها. مرت أسابيع وبدأت الأيام المطيرة. بدأت الحبوب تنمو، ولكن الحشائش البرية في الحديقة كانت تحتاج إلى تجديد. من سيقوم بمساعدتي في تجديد الحشائش؟ إن الأرض محلة الآن، لا يمكنني مساعدتك. لا أتطلع لذلك، لن أترك مكاني، سوف أتلوث، لا أستطيع فعل ذلك. لست على ما يرام اليوم، لا يمكنني المساعدة. في تلك الحالة سوف أقوم بذلك لنفسي. بدأت الدجاجة الحمراء الصغيرة بتجذيب الحشائش البرية حول عيدان القمح. بعد مدة قصيرة بدأ القمح في النمو، وحان وقت حصاده. ذهبت الدجاجة إلى أصدقائها وطلبت منهم مساعدتها في جمع المحصول. يا صديقتي البقرة، لقد نمى القمح، فهل تساعديني في جمع المحصول؟ لا يمكنني ذلك. يا خنزير، خمن ماذا؟ لقد نمى القمح، فهل تساعدني في جمع المحصول؟ لا يمكنني ذلك، لن أفعل. يا صديقي الكلب، لقد نمى القمح، فهل تأتي لتساعدني في جمع المحصول؟ من أنا؟ بالطبع لا. يا صديقتي البطة، لقد نمى القمح، هل تساعديني في جمع المحصول؟ بالطبع لا يمكنني ذلك. حسنا، سوف أفعل ذلك بنفسي. أخذت الدجاجة الحمراء الصغيرة تعمل حتى الليل. قامت بحصاد عيدان القمح واحدا تلو الآخر بنفسها، وكذلك حان وقت تحويل القمح إلى دقيق، وهكذا ذهبت تطلب المساعدة من أصدقائها.
شباب، يجب علينا طحن القمح حتى نصنع الدقيق. من يريد مساعدتي؟ لا أستطيع المساعدة، فقد حان وقتي لمنح الحليب ولا أستطيع التحرك من مكاني. لا أستطيع المساعدة كذلك، فهذا وقت قيلولتي. لا أستطيع المساعدة على الإطلاق. لا أستطيع المساعدة، يجب أن أغطس في المياه وأتبرد. قامت الدجاجة بطحن القمح في الطاحونة وقامت بتحويله إلى دقيق. والآن لنصنع بعد الخبز اللذيذ. ذهبت الدجاجة إلى أصدقائها وأرادت إعطائهم فرصة أخيرة. أيتها البقرة، سوف أقوم بصنع الخبز، هل تريدين مساعدتي؟ فأنا لست في موقف يسمح لي في العمل. ماذا عنك أيها الخنزير؟ ليس اليوم، أنا متعب للغاية. لا يمكنني. لا يمكنني، كذلك لا أعرف كيف أصنع الخبز. كانت الدجاجة غاضبة للغاية. بنفسها فقط قامت الدجاجة بالذهاب إلى المطبخ، وقامت أولاً بصنع الخبز من الدقيق الذي قامت بصنعه، ثم قامت بتشكيله، وفي النهاية وضعته في الفرن وانتظرت أن يتم خبزه. بعد أن فاحت رائحة الخبز المذهلة، قامت الدجاجة بإخراجه من الفرن، وخرجت إلى الحديقة وجلست على الطاولة. ثم لاحقاً قامت بالنداء على أصدقائها. يا شباب، إن الخبز جاهز، فمن منكم يريد أن يأكل معي؟ ما إن رأى الجميع الخبز اللذيذ أمام الدجاجة حتى ذهبوا لها في لمح البصر. أنا أريد البعض. وأنا أيضا الآن بالضبط، أنا جائع للغاية. توقيت ممتاز أيتها الدجاجة. وأنا أيضا أيتها الدجاجة. أنا أحب الخبز، هيا لنأكل. لا أستطيع، لقد فعلت كل شيء وحدي. أنا فقط التي أستحق أن آكل كل شيء وحدي. بشهية شديدة بدأت الدجاجة تأكل خبزها، ولكنها لم تستطيع تحمل واقع أن أصدقائها جائعون للغاية. من الآن فصاعدا، إذا وعدتموني بالمساعدة سوف أشارككم الخبز الخاص بي. شعر جميع حيوانات الغابة بالعار والأسف. كان الجميع يعلم أنها على حق. نعدك أيتها الدجاجة، من الآن فصاعدا لا يوجد مزيدا من الكسل. كانت الدجاجة تعلم أن أصدقائها قد تعلموا درساً جيداً، لذا فقد شاركتهم الخبز، وبشهية مذهلة كان الجميع سعداء وبطونهم ممتلئة. مرحباً أعزائي الصغار، كيف حالكم؟ اليوم قصتنا بعنوان البطة القبيحة. هل أنتم مستعدون؟ هيا لنبدأ القصة. في مزرعة صغيرة كانت تعيش هناك عائلة جميلة من البط. كانت البطة الأم ترقد على بيضها في انتظار أن يفقس ليخرج صغارها إلى الدنيا. كانت هناك 7 بيضات بالتحديد من المنتظر أن تفقس، وفي صباح مشمس بدأ البيض في عملية الفقس، وبعد مدة قصيرة بدأ 6 من صغار البط في الخروج من البيض. كانوا صغار البط يحاولون التأقلم مع العالم الجديد، فكانوا يتصايحون ويتجولون حول البطة الأم. ومع ذلك فقد كانت البيضة الكبيرة ما تزال تحاول أن تفقس، وبدأت البطة الأم في القلق، فقد ظنت أن هناك شيء ليس على ما يرام، فقررت أن تنتظر قليلا ورقدت على البيضة وأعطتها كل الدفء والحنان. وأخيرا قامت البيضة السابعة والكبرى بالفقس. بدأ صغير البط البائس في النظر حوله في حيرة شديدة، ما عدا إدراكه أن أمه وإخوانه كانوا في حيرة أكثر منه، لأن ذلك الصغير بالتحديد لم يكن يشبه إخوانه. كانت بنيته أكبر وكان يملك ريشا أبيض ورماديا، وبدأ الصغار الآخرون في السخرية منه. يا لك من بط قبيح، أنت لا تشبهنا على الإطلاق. أنا لا أفهم كيف يمكن أن لا تكون شبيها بإخوانك. بطة قبيحة، بطة قبيحة،
قبيحة. بمرور الوقت كان كل صغار البط يكبرون، ولكن صغير البط القبيح كان أكبر بكثير من أقرانه، بالإضافة لاختلاف ريشه. لقد كبرت بسرعة شديدة، كيف أصبحت بهذا القبح؟ كان الوقت يمر وكان الصغير القبيح ينمو كبطة مختلفة وحزينة. لم يكن أحد من إخوانه يريد اللعب معه. لن نلعب معك لأنك قبيح. كانت كل الحيوانات الأخرى في المزرعة تسخر منه. بطة قبيحة، بطة قبيحة. على النقيض كانت البطة الأم تبذل ما في وسعها لحمايته. صغيري البائس، لماذا أنت مختلف للغاية عن الآخرين؟ بمرور الأيام كان الصغير القبيح يشعر بالحزن الكبير. كان يبكي طوال الليل بصمت ويفكر في نفسه أنه لا يريد أحد التعامل معه أبدا. لماذا أنا بهذا القبح؟ لماذا لم أخرج لهذه الدنيا أشبه أقراني؟ في أحد الأيام اقترب بعض الصيادين إلى البحيرة التي يعيشون بها. بدأ الصيادون في اصطياد ما يرونه من بط، وبينما كانت البطة الأم تبحث عن طعام لصغارها تم اصطيادها بواسطة الصيادين. وبينما كان الصغير القبيح البائس لا يدري ما يحدث، كان ينتظر عودة أمه حتى الصباح. لم يعرف الصغير البائس كيف يتصرف. في البداية ذهب إلى جوار الكلب، فأمره الكلب بالذهاب بعيدا. اذهب بعيدا، لا يجب أن يراني أحد وأنا أتحدث إلى بطة قبيحة مثلك. بعد وهلة ذهب إلى جوار الدجاجة، لكن الدجاجة أيضا أخذت تسخر منه. حتى أنا أبدو أجمل منك. باك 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 باك. كان صغير البط القبيح حزين للغاية. لا أحد يريدني هنا. لو كانت أمي لن تعود فلا يوجد سبب على الإطلاق لبقائي في هذه المزرعة. في ذلك الصباح قام صغير البط القبيح بترك المزرعة. قام بالسباحة إلى الجهة الأخرى من البحيرة، وأخذ يسأل السؤال نفسه لكل من مر به من حيوانات في طريقه. هل تعرف أي بطة تبدو مثلي؟ هل تعرف أي بطة تبدو مثلي؟ هل تعرف أي بطة تبدو مثلي؟ كان يحصل على نفس الإجابة منهم جميعا. لم يرى أحدهم قبل بطة بمثل هذا القبح. بدأ الصغير البائس رحلته ووصل إلى بحيرة أخرى. ما إن وصل هناك حتى سأل نفس السؤال للأوز. لا يمكنك البقاء هنا هكذا، هناك صيادون بالجوار، اخرج من هنا بسرعة، اذهب الآن. بدأ الصغير القبيح بالتحرك. بعد قليل ظهرت بحيرة أخرى. هذه المرة كان وحيدا، لم يستطع رؤية أي أحد. حسنا، إذا لم يكن أحد يريدني فسأختبئ هنا للأبد. مرت شهور، وبالرغم أنه كان وحيدا فقد كان سعيدا للغاية. ذات يوم رأى قطيع من طيور بيضاء طويلة العنق تهاجر إلى الجنوب. نظر لهم بإعجاب. كم هي جميلة تلك الطيور، أتمنى لو أني كنت مثلهم. أتى الشتاء وبدأ الثلج في التساقط. وقع الصغير القبيح في حب منظر أول شتاء يمر عليه. بدأ يلعب في الثلج الأبيض. نظرا لشدة الثلج المتساقط كان صغير البط القبيح يجد صعوبة في الحصول على الطعام، لذلك فقد أخذ يتجول في الأنحاء محاولا إيجاد بعض الطعام. كان متعبا ويشعر بالبرد. بذلك الوقت مر بأحد المزارعين،
شعر المزارع نحوه بالأسف وأعطاه معطفه. يا له من برد شديد تشعر به أيها الكائن البائس. سوف آخذك معي إلى المنزل وأعتني بك حتى تكبر. فعل المزارع كما قال واعتنى به جيدا. عندما أتى الربيع كان الصغير قد كبر كثيرا، وحتى يتسنى له الحركة بحرية أكبر قرر المزارع بتركه في إحدى البحيرات، بينما أصبح وحيدا مجددا. بعد مرور مدة من الوقت نظر الصغير القبيح إلى انعكاس صورته على الماء، ولكنه كان مندهشا لما يرى. في البداية لم يستطع التعرف على نفسه، وظن أن أحدا ما يقف خلفه، لذا فقد فرد جناحيه ولاحظ أن انعكاسه يفعل الشيء نفسه. مد رقبته وظل انعكاسه يطابق حركاته. عندئذ أدرك أن ذلك الطائر المدهش لم يكن أحد آخر سوى ذاته. أوه، كم تغيرت! أنا أشبه الطيور في السماء. يجب أن أعود إلى البيت وأظهر نفسي في الفور. وهكذا قام بالتحرك. وبينما كان يسبح في البحيرة مر على سرب من البجع، ولأنه كان أحد منهم آنذاك فقد أخذوه معه، وكان صغير البط القبيح ينتقل سعيدا مع البجع. كان هناك صبي على ضفة البحيرة أخذ يصيح مناديا على أصدقائه عندما رأى سرب البجع. انظروا إلى ذلك الصغير في الخلف، لابد أنه أجمل طائر بجع رأيته في حياتي. نعم، منذ البداية لم يكن الصغير في البداية سوى طائر بجع. لقد كان فقط بيضة غير محدودة اختلطت مع بيض البط، ولكنه الآن مع عائلته الحقيقية. كانت أمامه حياة سعيدة ليعيشها. مرحبا أصدقائي الأعزاء، أتمنى أن يكون نال إعجابكم الفيديو واستمتعتم معي في قصة اليوم. لا تنسوا اقتراحاتكم وتعليقاتكم، وللمزيد من التشويق والإثارة المرجو الضغط على زر الاشتراك وزر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا، إلى اللقاء.